الو الو، محسن كاع، محسن كاع، عطينا الخط. اخواني خواتاتي، صباح الخير عليكم. هنا عبو ال parasite. اليوم نقدم لكم مباراة شديدة وحاره في الكاس والبطوله والكازوز aussi، مقابله ما بين اشاشه والعديان، والملعب راه ملان، ما بقى في المدينة حتى انسان، كلهم جاو يشاهدوا مقابلات الزمان. اللي عنده حانوت بلعوا، واللي عنده خدمة خلاها، واللي يخدم اليوم قدم الاستقالة تاعو، كلهم جاو يحضروا وبالفن ينظروا. والحاصل واش تنقول لكم. المقابلة اللي غادي نتكلموا لكم عليها ونوصفوا لكم ما فيها من راس حتى رجليها، عمر ما شافوها الناس حتى في جهة. والان ما بقى لي ما نطول عليكم، بسرعة نقدموا لكم تشكيله الفريقين. عندنا ما تسمعوا الا سمع الخير. فرقه اشاشه اتحاد الشرطة الشعبانيه، عسى الشبكة علي بلاكا، دراعو اليمين قدور المغنان، دراعو اليسار عيسى المدر، شاف العسه بوطاسه، رئيسهم دداهم، الريال اليمنى بوبو، الريال اليسرى روبو، المخ اليمين مجلخ، المخ اليسار المدوخ، شاف الصدمة الرامه، جناحو اليمين قونده، جناحو اليسار ساسافيندا، وساسافيندا عندنا هذا مشهور بالضربات الفاشلة. رقم 12 الحشاش متاركي شراوه من تيغنيف. رقم 13 شوشاوشي عنده حزامه كحلة بالمجبود في الكاراتي، وهادو ما يدخلوا غير الى ذاكر وحال الطوارئ بدات. والمدرب اش ما تغلطوش، ماشي هيلينرو هيريرا، هذا هراندو الهامل، بصح خير منه في حاجة مليحة يفهم هو وال président تاع الفرقة دايرين النص بالنص. اما فرقه العديان عندنا يا الخوا لاز راس المهراس دوس علي سونطوس تريس وجه بليس الكواترو ديما على خاطرو cinco موح الفريكو six في كرة اول six السبعة زيد القريعه سوطه العويطه القراط المصلات الراي تالف الراي ال11 six الغشاش، ورقم 12 تيتي، ورقم 13 لانتريتي. الاول يخدم في تراباندو، الزاوج في رايور في بتيلا، والمدرب العظيم كوكا كوسكوس خدمته قبل ما تكتشفوا الوزارة يبيع الرايب في سيد الهواري. اما المرافقون نتاع الفرقتين عندنا يا الخوا بالنسبة لاشاشه الطبيب المدلك نتاع الفرقة كياس هايل شراوه من الغطايل من حمام البركة لمدينة جديدة وجاب معاه كل ما يلزم. واما فرقه العديان شراو l'auto للمدرب وبناو فيلا لل président، وعلى هذا ما عندهمش الامكانيات المادية، لكن بارك الله فيهم جابوا حتى هما المداحات من باريكو وزغراتات بغليزات. اخواني خواتاتي، مر على اللعب حوالي 4 ساعات وما تبقى تفصلنا على الشوط الاول الا ساعة ونص تقريبا. الكره الان عند فرقه اشاشه، المدرع عطاها القونده، قونده ما شافهاش، كان يحزم في سروالو، ضربت فيه ولات عند ساسافيندا، ساسافيندا ما زالت عند ساسافيندا، وصل بها لمنطقه الزقاق، فوتها البوطاسه، بوطاسه بوطاسه، لفها مسمى مسمى كي رصاصة، اي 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 فرصة شوية شوية 50 متر فوق الشبكة، اي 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 اي, آي. فرصة هذه عطاها سيد الحكم للعديان، فرصة خطيرة على 20 متر، المزلاط هو اللي يقذف، قذف قذفه قوية، بلاكه طاح في الارض وهي جات في الزاوية. مليون. زعفوا اللاعبين تاع ISK. يا درا. الصورة كاينة والصوت ما كاينش. دخلي دخلي. ودروك. غير خليه كيما كان، غير خليه. ربي ربي، الماتش باقي 5 دقائق ويبدا. سيريا. واش؟ وين راك؟ وين راك؟ راني هنا، راني هنا. اش راك دير تما؟ شكون هذاك راه طايح؟ واحد ضرباتو طوموبيل وراحت. قولي قولي قولي، ضرب تليفون. التليفون راه مخطر. راني رايح نعلم la police. ومن بعد؟ كي l'équipe نتاعو خسرت، دخل مرول للدار، كسر المواعين، كسر ال poste، دقدق الماريو وطاها للعين. ايه، مالا محقورتي يا جردي. هيا العب. انت قلت لك 0 وكل بيناتي وما تحبس. بركة اخي طاهر، وعلاش وعلاش؟ والله العظيم غير عييت. تبر راسك، انت تتعلم تمشي قباله. هيا العب. بيناتي بيناتي. اسمع اسمع اسمع، عندي زوج بارتيات انا ربحتهم وانت وحده، عندي الاخرانيه، اسمع. هذا تاكل نتاعك هذا. لا لا، تاعك انت. Bon، درك هنا ونعطيك تاكل هنا. ونزيد نعطيك تاكل هنا. ومن بعد هنا ونزيد نعطيك تاكل هنا ونسيركلي عليك. وكي تسيركليني هكذايا وكي تعطيني تقول ناكلهم باه تسيركليني. بيناتي. ها. بيناتي. ها. بيناتي. انا كل هذا. استناو، قعدوا برا انتم. مرة تمشي تشوف ال football ولا تمشي تشوف الشاغور؟ مشي حشومة عليك هذا الشيء. السلام عليكم. ها راك حاسب روحك راك في الستاد ولا في ال abattoir؟ اسمح لي خويا، اسمح لي خويا، اسمح لي. واش كاين؟ واش كاين؟ ما تجبرني نهضر مع السيد. شفت واحد الطوموبيل ضربت واحد وراح. هو الطوموبيل تاع من هذا؟ انا كنت فوق السطح نسقم في l'antenne. صح، شوف l'inspecteur راه permanence اليوم. ليه؟ ما نسردش عليك، ها. اه، واش كاين؟ سمحوا لي، ها. شوف التلفزيون تاعي، l'image تروح وتولي. انا قلت هذا ما يكون غير l'antenne، اما انا طلعت الفوق نسقم l'antenne حتى شفت طوموبيل ضربت واحد وراحت. ما لا هبطت نجري، لقيت راجل ميت، جيت نقول لكم. وهذا ما شفتو ميت في التلفزيون. في الارض، في الارض. الوقت اللي دخلت كي تحل البوليس عند الباب. نعم. Alors تروح لعنده وتفاهموا في كلش عليك. هذا تمسخير هذا، هو يبعثني لكم وانتم تبعثوني لهم. اسمع اسمع يا خويا، يرحمكم مرتي، خلينا نكملوا هذه ال partie هذه ومن بعد تناول. بصح اسمع يا سي، بالك تدخل روحك، ها العب. Bon. غادي تكومونسي تاكل هذا الكلب هذا. ماشي كلب يا سي، هذا واحد وهذا زوج. لا قلت لك واحد، قلت لك واحد. لا غير زوج حط هنا. غادي زيد تاكل هذا. بارك. زيد تاكل هذا. وبارك. صحيح لعبت لي غولا. ما كان حتى غولا. انا ما ناكل حتى كلب. لا لعبت حي. واش كاين؟ اسمع يا سي. c'est fini او خلاص كلش. allez. تبك تلعب لي الغولة انت. ما كان حتى خلاص. قلت باللي يا سي طوموبيل تحست واحد وما حبست. دهساتو ومشات. ايوا. والفاتوره هذه كيفاش عامله؟ ما على باليش، كنت فوق السطح نسكن في l'antenne تاعي، بصح واقيلا اللون تاعها ابيض ما شفتهاش مليح، كانت الظلمة. وين صار هادشي؟ قدام داري. وانت فين تسكن؟ في شارع الاقواس. با il faut نروحو نشوفو l'affaire هادي. صار هكذا مانا. عمل تليفون لحل l'ambulance تجينا لشارع نتاع الكواس. حاضر inspecteur. Inspecteur. و l'arbitre؟ L'arbitre. نعم. تعرف تلعب ال football؟ ايه نعرف. هيا dégagez. ايه صح. هيا خا. اسمع يا سي، قول لي الطوموبيل جات منا ولا منا؟ جات من وراحت من، انا كنت لهي. انت ما سكسيناكش فين كنت؟ راه سير كونستانتا. حاضر inspecteur. Allez, allez, c'est pas la peine تشوفوا. Allez, deux frères, allez. بعدين وتخدم لي ال rapport نتاع ال biopsie هذيك ولا L'autopsie inspecteur، ماشي rapport تاع الطبسي. قلت له انا الطبسي. ها autopsie. Alors تسكن هنا انت؟ ايه هنا. ايه او الفيلا هذه نتاعك؟ لا تاع الدولة. كاش فيلا فارغة في هاد الجوايع. خلاص خلاص خلاص. Alors الوقت اللي هو تحت الطوموبيل انت كنت الفوق؟ ايه كنت الفوق وشفتو كي ضربات. Attention il faut تشهد. معليش نجم نروح نرقد دروك. نجم تروح ترقد. على كل حال كي نعيطوا لك تجي. ساعة ساعة. كاش فكرة عندك في هذه القضية inspecteur؟ او ما كان حتى فكرة. انا يتعين لي هذا واحد خابطها طامبونه في الطوموبيل كتلاتو وفرات. خبطها طامبونه الطوموبيل. اسمح لي يا inspecteur نروح نكمل ال constat تاعي. خبطها طامبونه الطوموبيل. مستحيل. الفرتيكا والقهوة زادوا لها في الكرتينه. علاش كاش حاجة ما زادولهاش؟ صحيح فريتها. انا ما فهمت والو فيها ال dossier هذا. انت كاش نهار فهمت شي حاجة انت؟ الطريق ما فيها لا سينما لا restaurant لا épicerie لا قهوة والو. واش كان يدير تم في نص الليل؟ انا يتعين لي هذا سراك فاكو به قتلوه فرات. ما نظنش inspecteur. سيد étudiant و sportif يلعب بال football. على نروحوا نشوفوا الفاميليا نتاعو، او ما يقولوا لنا ديسكو كان يدير تمينا. راح الحال يا inspecteur، خلي الغدوه صباح نروح. تقول ليش راح الحال يرحم والديك، كان قلت لك نروحوا. l'affaire هادي صافي 3 ايام ما درنا فيها والو، تقول لي خلي الغدوه. استنى نشرب قهوتي. وقت ما عندناش الوقت، الا تحب تشرب القهوة نتاعك il faut تجيبها معاك. ايه شوفها. السلام عليكم يا جماعة. السلام عليكم. الله يسلمكم. ايه بسم الله. السلام عليكم. انا l'inspecteur طاهر وجيت نخدم l'enquête على هذاك اللي تحت الطوموبيل. اسمعني اسمعني عيسى، اي قول لي قول انا l'inspecteur طاهر جاي يدير l'enquête على فاتح حاجة بس. اي يكفز يكفز. يلا تفضلوا يلا. ميرسي. اي نوت يا اخي مكراش نوت. حاضر. السلام عليكم. هاتي حليمة. الدعوة راهي طعام والحم يا inspecteur. شفت كيفاه وانت تقول لي نروحوا غدوه، الا كانوا نريحوا تتعشاو il faut نقعدوا. خاطيك بلا ما يقولوها. مساء الخير عليكم. مساء الخير يما. سلام تريسانكم وكل من عليها فان. عاود احنا من السابقين وانتم من اللاحقين. هما من السابقين وحنا من اللاحقين يا inspecteur. كاين ايه تقول اي اسكت اي. عاود انت اللي سمعك تهضر هكذا يقول انت الامام الكبير نتاع جامع كتاوه. انت يما تفتح. نعم يا وليد. عاود انا l'inspecteur طاهر او جيت نخدم l'enquête على وليدك. وانا المعلم تاعو. ما تنجموش تولوا نهار اخر، اليوم راكم تشوفوا عندنا الفروق. اسمع انت ما تدبرش علينا يرحم والديك، ها زدت حنا commencé نا l'enquête نتاعنا il faut نكملوها. L'inspecteur عنده الحق يا اخي، حنا شقينا شقينا وهذه الخدمة ما تقدرش تستنى. عاود هذا الراجل نتاعك. هذا خويا وهذا صالح حبيب وليدي فاتح. ماذا بك تقول لنا وين كان فاتح نهار دحسته الطوموبيل؟ هو في عادته ما يقوليش وين يروح، اما هذاك النهار قال لي يا يما وقيل نروح نسهر الليلة في واحد l'anniversaire. في الحقيقة ما كانش معول يروح والعلم لله. Non, il faut تقول لنا راح ولا ما راحش. هو قال لي راني عيان، بصح واقيلا من بعد دار في حاله. وليدك فاتح ما كانش عنده عديان، ما داوش مع ناس، كاش واحد يسالها له؟ لا لا وليدي ما عنده حتى عديان. واحد كيما فاتح رياضي وطالب عنده الحباب اكثر من اللي عنده العديان. في الجامعة كاع الناس تحبه. انت aussi تقرا في الجامعة؟ نعم في الحقوق كيما فاتح. ولدك فاتح ما كانش متزوج؟ كنا معولين نزوجوه العام الجاي ودروك راك تشوف. Bon عاود حنا نروحوا وكيلا. مازال حال يا inspecteur، غير كيما بداو يجيونا شوفات ولا نسيت واش كنا نتكلموا. ريحوا تعشاو ومن بعد روحوا. Non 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 نروحوا حنايا. لا لا والله غير لا تريحوا. Inspecteur هاو حلف لازم ندوقوا البركة. انا ما نحبش هكذا. هيا هيا سي طاهر. Bon allez. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قاد يا رب العالمين. L'arbitre راهو هنا. شفت. السلام عليكم. السلام عليكم. يا ربي. Il faut تجيب لنا الطعام في الخف. وجدوا الطعام على حسابك يا inspecteur. فاتح دحسوه عندنا. Bien sûr وتنساو نتسكلوا عليك il faut تعاوننا باش نصيبوا اللي تحسوه. انا نظن يا inspecteur باللي فاتح راح l'anniversaire ومن بعد ما خرج من تم دحسوه. بتعت. Allez هاك انت. استنى. هاك انت ما تاكلش. سامحوني يا allez بسم الله. انتم الفلاحين. نعم. كيف تخدموا شوية والانتاج نتاعكم ضعيف. على كل حال احنا عندنا المجهود نتاعنا باش يكون عندنا الانتاج الكافي، ولكن انتم تحمدونا ماذا بكم تعاونونا. ها عاود عنده الحق. معلوم. Attention او كان حناس او يديروا لكم في حل politique او باش يفشلوكم. Attention تفشلوا. ما يقدروش يفشلونا محال، احنا مستعدين باش ننجحوا الثورة الزراعية نتاعنا. تبارك الله فيكم. يعطيكم الصحة يا اخي. اما لا فتح كان يلعب football. نعم ايه. صافي انت aussi كنت تلعب football. لا انا خاطرني نروح نتفرج برك. ما تاكلوش اللحم؟ ناكلو، علاه ما ناكلوش؟ عند بالك انا ناكل اللحم كل يوم، راك 3000 فرنك كيلو صاحبي. Bon هاك انت كمية، هاك انت كمية، انت ما تاكلش. ها وانايا استنى، هاك انت هالي هالي. تعطيني ناكل العظم. انت وكيلا ما تعرفش تاكلها، ولا العظم خير من اللحم. انا هاك العظم واعطيني اللحم. هذه ما تحكيهاليش ليا هذه. هيا هيا. سيدي غير كيما بدات تحلى. هيا قعد قعد. هيا تبقاو لنا على خير. ها؟ لا على خير. هيا تبقاو لنا على خير. السلام عليكم يا جماعة. اسمع روح انت روح. وانت تاع l'anniversaire مدي شكون زارو؟ هذه ما تكون غير نجاة ولا ملكة. وهاد البنات تعرفهم مليح؟ شوية. نجاة تقرا معنا في الجامعة والأخرى ما على باليش واش دير. Alors ça fait فاتحة كان عنده زوج نساء. لا نجاة خطيبته والأخرى. واش من الفريق كان يلعب فيه فتح؟ كان يلعب في الماك. واحد الوقت ما كانش متفاهم مع les dirigeants، اما لا dégoûta وبطل. Alors ça fait ما كانوش متفاهمين. ما كانوش متفاهمين بصح كانوا يحبوه، غير هو راسو خشين. او صحاب ال football هادو او تحيليين، الوقت اللي او تلعب مليح وتماركي les buts يعطوك الصوارد يجيبوا لك الكادوات، والوقت اللي ما تلعبش مليح alors يعطوك بحال هكذا ولا لا؟ لا على كل حال السي الطاهر انا خاطيني ال football. Ça fait راني نهضر باطل. السي الطاهر انا نروح نعاون الجماعة، وإلا احتاجيتوني راني هنا. هيا تربح تربح. هات قاعد انت رقد ça y est. ارمي عمي البال ارمي. اروح الدين. روح روح. وانا ما باسيتليش وعلاش وعلاش؟ باسيت لك تركت على روحك. روح الاخر روح الاخر. تشربوا الخوا؟ انا اعطيني سعيدة بشوية grenadine. سعيدة بشوية grenadine. وجانا سعيدة. زوج سعيدة. Un déglacé. صحة لوبيا. واش نهار الحد رابحين ولا خاسرين؟ رابحين ولا باس يا الغزال؟ انا تخاطرني نهار الحد تاخذوا 6. وشنو ناخذوا 6؟ طبق كيما تاخذوا طريحه. عنده الحق لوبيا، مصطفى ما يلعبش وفاتح لا يرحمه ما يلعبش، كيفاش بغيتو تربحوا؟ اللي تحس فاتح وقيل حكمته la police. La police ما دارت والو، طفرت فيه وخلاص، وهذا كاع على جال يمات ال football. وين على بالك انت؟ راك غير تخرط، وكاين شي حوايج اللي ما تعرفهمش كاع. محسوب انت تعرف. soigneur وحاسب روحك تمشي في ال club. امشي تزمر على روحك امشي. هيا الولاد اخرجوا، هيا الولاد اخرجوا هنا، هيا خرجونا. وتصفيرهم رايحين هاتو، رايحين l'entraînement. الماتش تاع نهار الحد واعر، بصح حنا اللي نربحو. ايه انتم معنا ولا مع الاخرين؟ Bien sûr حنا معاكم. Ah bon خلعتني كي قلت لي قبل نديو 6. وانت تاك ال président تاعكم ما تهناش؟ مازال ما جاش، ولكن هذا هو وقته دروك يجي. قول لي على حسب ما شفت اللاعبين ما همش ملاح، راهم يدحروا مقلقين منرفيين، علاش؟ عندهم الحق، انت كي يموت لك واحد صاحبك بسيف تقلق. Bien sûr، هاوت لو كان تموت انت il faut نتكلك عليك. على بالكم كيفاش صرات المصيبة هذه؟ على بالنا وما على بالناش، كل واحد واش راه يقول. انا على بالي هادشي كلشي على النساء. صافي مرا كتلات هو ماشي هكذاك، هو كان يحب مرا يا اخي. هو راكم غالطين، فتح ما كانش يحب مليكة، غير كونوا هانيين. وزيد نقول لكم والله العظيم غير هي عاونته باش وصل. النهار اللي خلاها راح مع الاخرى راح فيها طول. زاد قاعد عام ما لعبش. يحب يكون هو كان يحب وحده والاخرى تورث له راسو، ما فهمتش. Il faut تفتح ودريك وتسمع الهضرة هادي. انا عارف كل شيء يا سوا سوا. مليكة واش تخدم؟ وقيل حفافه ولا والله ما راني عارف يا خو. شكون هذاك اللي مصور فيها في التصويره؟ هذاك فتح الله يرحمه. جيب نشوفوها. هادي ال voiture نتاعو. لا ال voiture تاع مليكة يعني. شابه. ما نقدروش نواسيك وحده بحالها تسلم يعني تعطيها لنا نواسيك وحده. اذا كان تردوها لي. معلوم نردوها لك. اسمع وقيلا انتم من la police. Non تخاطينا la police، انت مهبول. هاوت حنا جينا نسينيو وجينا نلعبوا ال football عندكم. Ah bon مالا des joueurs كيما الاخرين. انا مات عند حب. شوف شوف اي قطاو هادو وقتاش قالوا يجوا حقا؟ قالوا على 10. ايوا ما تقلقوش، قلت لكم يجي ويجي. يا ناس نعلو الشيطان، كيفاش حبيتونا نديروا ثقة في ناس اللي ما نعرفوهمش؟ عندها الحق، يلزم نجربوهم ونشوفوهم لا يعرفوا يلعبوا ولا ما يعرفوش. ما عندنا ما نجربوش، سمعت ولا؟ انا شفتهم على المشية تاعهم بين اللاعبين كبار صاحبي. صح يا سيدي. ولو كان يطلبوا لنا 2 ملايين ولا 3 منين نجيبوهم؟ على بالكم بلي la caisse راهي فارغة. عندها الحق. اسمع لوبيا ما ديرناش فوضى. مسألة الدراهم سهلة، نجموا نتفاهموا معاهم من بعد. استنى اسمع، اذا قالوا لنا وين كنتوا تلعبوا خليني نهضر. كنت كل واحد يهضر على روحه. دبر راسك. اهلا بكم ومرحبا يا سادة الامجاد، اهلا بكم ومرحبا يا سادة الامجاد، شرفتمونا بالحضور يا سادة الامجاد، شرفتمونا بالحضور يا سادة الامجاد. Non non il faut pas نكعتو، حنا sportifs il faut toujours نكسو. تركينا il faut نسينيو نروحو، حنا عندنا شغل. سامحوا لي الخوا، قبل ما تسنيو ماذا بيا تقولوا لي واش الفريق كنتوا تلعبوا فيه؟ انا كنت نلعب في الخارج، كنت في فريق حسن حوفن ستراس FC. شفتوا واش قلت لكم؟ هو ما رانيش عارف وين كان يلعب. قلت لك كل واحد يهضر على روحه. قولوا لهم، قول لهم وين كنت تلعب. ما على بالكش انت فين كنت نلعب انا؟ لا كله. انا aussi كنت نلعب في الخارج في حال club يقولوا له ستراتنشو. ستراتنشو وين جات هذه؟ او جات في الخارج وهم على بالهم. سامحوا لي جماعة، راكم تظهروا لاعبين كبار، وعلى هذا انا والخوا رانا نتكلوا عليكم باش تكونوا لنا الشبيبة نتاعنا، وهذا ما كان. والان تفضلوا باش تسنوا. ايه حاضر، استنى فين راك صادم؟ قبل ما نسينيو يفون نتفاهموا معاهم. واش نتفاهموا؟ انت واقيلا من هذوك اللاعبين اللي يتفشوا، شريوا لي appartement، شريوا لي قش، chambre à coucher، salle à manger، زوجوني، ديو بابا الحج، خلصوا لي les vacances. اسمع بركات، حنا جينا هنا نديروا الرياضة، ما جيناش نتاجروا. بارك الله فيك. هيا تفضل سمير. حاضر. زعما لو كان ما تفاهموش معايا c'est pas la peine تسكلوا عليا. شفتوا كيفاش دوك راهي ولات مسالة دراهم. علاش؟ اسمعوا يا جماعة، على كل حال انا نسني باطل. بارك الله. او ما تعطولي والو. هيا سني بركات سني. في خاطركم نسني يا. الله يسلمك. هذه صفكم. شوتو ما تقولوش غير الدور. تعالوا الحكا او c'est pas la peine نكومونسيو نتريبليو. il faut في الاول نقطعوهم 5 ولا 6. صح. با ريتي البالون تاع وتخلينا نهضروا على حماتك. با او انا فرتيكم، او اللي ما يباسيليش او ما يباسيليش. اسمع انا كي نقول لكم خليه في 18 متر خليه، انا هو المعلم. شكون اللي ها هو. هيا خلاص l'arbitre راهو يصفر. هيا اوتر كان نربحوها قداش تعطونا؟ حتى تربحوهم من ذاك الوقت نشوفوا. هيا يلا هيا. شوف هذوك زوج، هذاك طويل وهذاك القصير، هذوك هما اللي قلت عليهم جونا من الخارج، وانا اللي قدمتهم لل président. فيهم تشوف المدافع يا شيخ. ما نزيدش نلعب. هاك اشرب. وديش هذا؟ tisane inspecteur، tisane فيها كل شيء، فيها شوية مردقوش، شوية فجيله، شوية زعتر، شوية نعناع، شوية مروصبر، فيها شوية حشيش مقطفه، في العكري، اسمح لي inspecteur، شوية كمون، فيها كل شيء. هذه كي تشربها الدم تاعك يمشي وتبرى رجلك. il faut تدوق انت الاول. او ما عندكش لامان فيا. انت عندي لامان فيك انت. صح يا ربي. ايه والله. اشرب. راك تمسخر بيا انت. انا مريت مكرعيت تكون اللي شربت tisane او تولي الطبيب انت. اسمح لي inspecteur، راح نشوف شكون راهو يطقطق في الباب. مساء الخير. مساء عليكم يا ولدي. اش تهروا هنا؟ ايه. انت شكون هادو؟ هادو الجيران جاو يشوفوك يا inspecteur. سلامات يا سطاهر، يكون غير خير. الحمد لله على السلامة. يرحم والديك. واش هاد المصيبة يا سطاهر؟ والله يا سيدي كي قالت لي المرا غير خلعت، قلت لها يا نقدروا نطلعوا عليه. ايه مزيان اللي جات في رجلو وما جات في راسو. او تجي في راسك وحدك. او كان باش انت ضربتني بعينه وتلو كان راني لاباس عليا. بعيش عليكم في زوج يا وليداتي. في قران تاع الميزيريه. هذا ما تعرفيهش انت هذا. ايوا او كيفاش راك؟ او كنا نلعبوا في ال football. Alors تريبليت واحد ومن بعد هنا وزدت تريبليت الاخر ومن بعد هنا وجاوني حزوج او تهفيتهم او هربت بالبالون او واحد منهم او تغار مني. Alors ضربني بحال الركله او طلع ربي تصفر. او انا روحي ما سمعتوش. او جريت وماركيت البيت. او سكسوه. او اللي ما عندوش هاد صافي يكتب هكذا ولا لا؟ لا ايه هكذا. انا كنت تلعب وحدك. تو كان قلتك نخصك من نيفك. كراهي هادي يا بابا كراهي. ما تزعفش روحك سطاهر الا حبيت تبرا بالخف. اجيبي وليدك كينيرفيني وتقولي لي ما تزعفش. ازعف عاود خشش عاود زعف. راكي تشوفي فيه كيفاه. هيا اخرج علينا انت تلعب برا. هيا خاف اخرج. طيب لك شوية بول سطاهر. تنكره البويون. ايوا واش حبيت طيب لك؟ حبيت ناكل ال côtelette مشوي والبيفتيك بالبطاطا مكليه. حبيت ناكل شوية تاع الطعام. اخي كيما كلينا الطعام يا inspecteur. Bon نحي الطعام وديري لي الكبته مكليه. مشوية خير يا. لا نحبها مكليه انا تاني. اما لا ريح سطاهر ربي يجيب لك الشفا. الشي اللي كتمنى فيه تاكله في ال restaurant. هيا يا رانا يا ودي ما تاخذوش عليه، سامحونا يطلع عليكم الخير، سامحونا. واش هذا هبلت يا inspecteur؟ الناس جاو يطلعوا علينا وانت بديت تشرط عليهم. لا بزاف. OK جاو يطلعوا عليا كاش ما جابوا معاهم. انا كي نطلع على واحد toujours نديلو حاجة. وانتوما جاو بيديهم فارغين وما زلت تحل في فمك. وانت عند بالك بصح راك مريض. هيا نوض تخدم على روحك يا inspecteur. وقيلا تحبي تديك congé de maladie. يا فرات فين درت التصويره اللي عطاها لنا كهواجياتك؟ فكرتني يا inspecteur راهي هنا. يا ربي وين درتها وين درتها؟ هاك يا inspecteur. صافي هادي الطوموبيل نتاع مليكة. ها؟ سوا سوا يا inspecteur. دوك يلزمنا نحوسو على مليكة، نحوسو نصيبو طوموبيل ونصيبو اللي تحس فاتح. ما زالت لنا الخدمة بزاف يا inspecteur. وانت الا راك شايف روحك مرض بزاف تاخذ رايي تروح للسبيطار خير باش تداوي. يا رب يا رب، لو كان مانيش مريض ندخلك للسبيطار. عبالك بصح راني نخدم معاك يا inspecteur. هيا نوض نروح نحوسو على ملكه. نوض. شوية على رجلك يا inspecteur. واش راك يا سي طاهر؟ راني c'est pas ça. او كراعي هرتني. شفت كيفاه؟ لو كان جيت متزوج كان مرتك داواتك كان راك ريحت. Oui. لو كان تحبي نتزوج il faut تشوفي لي المرأة. ما هو il faut ن fiancer قبل. انا نشوف لك طفله وانت دبر راسك. اما لا اله هكذا، شوفي لنا زوج، واحد عليه واحد عليا. واش قلت inspecteur؟ انت كي الباباغيو، عاود اللي نحب نديرها انا ديرها انت. وعلاش ما نزوج؟ كاش ما خصني. عندك الحق، انا كنت تاخذ رايي تتزوجوا في نهار واحد. يعطيك الصحة، شفت inspecteur؟ هكذا يزادوا عندنا الدراري كيف كيف، يقراو كيف كيف ويكبروا كيف كيف، كل شيء كيف كيف، كيما انت وانا. استناو حتى يزيد ونسموه بوزيت. il faut تزوجيني انا الاول. انت انا نزوجك. جاب لك ربي يا inspecteur. اسمع اسمع، اللي يتكل على نسيبته يبقى بلا عشاء. ها؟ الا تكلت عليك انت تزوجني، ها راني زوجت. لا هو يزوجني. نستناك سيدي. il faut تلقاي لي مرا بنت فاميليا. Attention تجيبي لي وحده من هذوك اللي يحبوا يدخلوا ويخرجوا. ها او هذيك c'est pas la peine. على كل حال الزواج زهر، انت وزهرك. صافي عاود لو كان تجيبي وحده مرنكه انا ما عندي الزهر. روح روح خليني انا ندبر راسي. او نعرف عاود تدبري راسك. يرحم والديك يا inspecteur، ما تزيد تدخل روحك فيا. ماشي انت تزوج وانا نبقى عازب كي الباباس. يا رحت من الحالة روحك عليه. انت سروالك ما تعرفش تحزموه، تحب تزوج. قلت لك انا نزوجك انا نزوجك، pas la peine تحب تفهم عليا. جينا نشوفوا ملكه. ما راهيش انا ملكه. صار ما راهيش انا. واش نعملوا يا inspecteur؟ Il faut نطلعوا ن discuter و مع الفاميليا نتاعها. ما كان حتى واحد تشقاو باطل، دابا راهي مبلعه ما عندها حتى واحد في دارها. ولكن ما تعرفوش وين نقدروا نصيبوها. في خدمتها. فين تخدم هي؟ تخدم هنا فوق ال Monoprix. قولي عليه في ديك وين يزينوا للنساء. L'institut de beauté inspecteur. هيا سامحوني شوية. صح صح على خير. يلا. هكذا جيتو؟ جينا نسقسو على مليكة. ايه هذيك عندها الزهر، الدنيا كلها تحوس عليها. وعلاش انت ما عندك زهر؟ وانا شكون اللي يحوس عليا؟ يا c'est pas la peine نحوسو عليك، حنا صبناك. وعلاش حبيت تديهم كاع؟ وانايا انا زهري مع ميت ما عندك، هو نهار الحد يزوج. ça y est commencé دير عليا الدعاية، او تلعب نتاعك نهار الحد ونخطبوا برك. كيف كيف. قلتي مقبلة الدنيا كاملة راهي تحوس على ملكة، كاش واحد جاي يسقسي عليها؟ نعم، جا واحد شاب يسقسي عليها، وقيله من هذوك اللي يديروا ال sport. وتا شكون يحوس عندها؟ انت واقيلا غيور. ملكة ما راهيش هنا، مانيش عارفه لا نقول لكم ولا ما نقول لكمش. احنا ماذا بينا تقولي لنا. في الحقيقة ملي مات الراجل اللي تحبه ما راهيش مليحة. وتا اللي مات الراجل نتاعها؟ كل راجلها كانوا رايحين يتزوجوا. قولي لي واش هي السبه اللي منعتهم باش ما تزوجوش؟ هذيك مسألة مكتوب. عاود عندها الحق، عاود حنا نقولوا عاود اللي عنده الزهر عاود من الفكرون يحلب، عاود اللي ما عنده صافي عاود تهلوت. شفت كيفاش صاحبك يعرف؟ يا ربي نسيت واش حبيت نقول. ملكة كانت تحب فتح. صار تعرفوا فاتح؟ Bien sûr عاود نعرفوها، عاود كان يلعب معنا ال football. بارك الله فيك صرتها. ايوا دركا بديت نفهم، انتوما واقيلا حنوشه، اسمحوا لي نمشي لخدمتي. كيف دير هذه حنوشه؟ ولا بغيتوا تشوفوا ملكه ماذا بكم تروحوا تحوسوا عليها في جهة اخرى، هذا محل تاع نساء، ماذا بكم تخرجوا؟ اسمحوا لنا يا خويا تروحوا لها. Pas la peine تعيطوا، رانا نخدموا، c'est pas la peine رانا نخدموا في خدمتنا. انتو تعرفوا واش راكم تقولوا؟ الخدمة برا خويا. انتو الموت انتوما. هيا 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 ما تصبحش. سامحنا سامحنا بالله عليكم. بالكل تكونترولوهم. ما عليها inspecteur، وخاصة اللي تكون سوق فيها امرأة. ما عليه ما عليه. Inspecteur عندك message. Bon هيا contrôler معاهم انت. حاضر. الو oui، صباح نستناو هنايا تاخذ فاكا ما تجاتش، واش نديرو؟ ها؟ دبروا ريسانكم، il faut تصيبوها، تجيبوها من السماء ولا من الارض، سمعت؟ بدلوا ال barrage الا تحبوه، mais اليوم il faut تصيبوها. Non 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 non، بدلوا ال barrage. Terminé. كاش خبر؟ ما كان حتى خبر. على كل حال هنا عندنا واحد ما حبش يمد كواطو، راهو حاسب روحه شخصية. ما كان حتى شخصية، انا بالكل il faut يتكونترولاو. فين راهو هذا؟ حاولها. هاي شوف. هاولي اتفاهم معاه. Contrôle. هيا هات الكواغط تاع الفاتورة. اسمع يا سي، انا عقبت 20 contrôle، البداية معمره غير براجات. في كل دوره contrôle contrôle، يا لا مار بركات. عاود انت راني نشوفك تحب تفهم بزاف. ها هيا طلعوا في fourgon. شفا عليها من بعد تعرفني واش نكون انا. او ديش تكون انت؟ عاود انت وال zéro كيف كيف. بارك الله فيك يا inspecteur، عجبتني. اللي تهضر معاه يا سيدي يقول لك ما تعرفنيش واش نكون، واحد يقول لك ندير لك والاخر يقول لك نواسيلك، وهما في الحقيقة فارغين كل مزود. عاود انا نحب كي تيحوا في يدي هادو باش نزيرهم. عاود وكيل ارسه. وفين رايحين نتوما؟ راح نجيبو عروسه. oh c'est bien هادي. ça y est عاود انا وسي راح نتزوج. او ال cancer جاو فكرت لي حل مرا مليحة. مبروك عليك. وانا تاني. عاود هذا راه يخرج على روحه. bon نتوما تروحوا mais les Volkswagen يقعدوا هنا il faut نكونتروليهم. عاود رانا نحوسوا على حل الكروسه. وعلاش يا inspecteur؟ خليهم يروحوا، هذا فرح. او inspecteur خرجني message من ال deuxième barrage وقالوا لك بلي la Volkswagen اللي تحوس عليها راهم صابوها، وماذا بيك تجيهم بالخبر. allez allez فوتوا فوتوا. هذه السيارة inspecteur؟ هذه هي. ايه هاك ورا. شو الضربة يا inspecteur؟ من غير شك تكون هي اللي تحسته. راك شافي الضربة كانت على اليمين. فين هاد الطفلة؟ انا في السيارة inspecteur. inspecteur طاهر مستكلف ب les affaires نتاعك تيلات و les affaires نتاعك. وانا ماذا بيا تقولوا لي علاش حبستوني هنا؟ الفاتورة هذه نتاعك؟ ايه نتاعي، ماهيش مسروقة. درتي بها accident؟ نعم. وقتاش؟ نهار الخميس في الليل. صافي نهار اللي قتلو فتح. شوف الا راك تان حاجة اخرى راك غلط، انا عندي البيان تاع l'assurance. هاتي ومن بعد حنا نكونترولوها. استنى الورقة راهي عندي. ماذا بك تورينا هذه الورقة؟ وين درتها؟ مانيش عارفه وين درتها، لكن تنجموا تحوسوا في l'assurance. bon تركي ناو تهضري لنا على المعالجات الداخلية والخارجية نتاعك مع فتح. واش حبيت نقول لك؟ فتح كان يحبني وكنت نحبه، حتى نهار اللي شعلت له الشمعة ولا لعاب مشهور في ال football خلاني وراح مع وحده اخرى. على حسب ما سمعنا فتح كان خطب واحد الطفلة باش إيه على بالي دهت مع نتاع الدراهم على خاطرش انا خير منها في كلش. وتبين تكرهيها انت؟ نكرهها ايه نكرهها على خاطرش هي وعمر كانوا متفقين على راس فتح. عمر كان يغير من فتح وهي كانت تغير مني. شكون هذا عمر؟ عمر كان يلعب معاه ال football. مع من؟ مع فتح. bon تركينا il faut تقول لنا فين كنتي النهار اللي قتلو فتح؟ يعني نهار جمعة في الليل 11 مارس. هذاك النهار. نهار الجمعة في الليل 11 مارس. نهار الجمعة في الليل 11 مارس رحت للسينما. وكي رحتي للسينما رحتي وحدك ولا مع الناس؟ رحت وحدي. وقيلا راكم شاكين فيا. عاود حنا رانا نخدموا في l'enquête تاعنا، c'est pas la peine تحاولي تفهمي. كي رحتي للسينما السيارة نتاعك عطيتيها لكاش واحد؟ لا ما سلفتهاش. هيا عبتي. هيا تبقي ها، والوقت اللي نحوسوا عليك c'est pas la peine نديروا البراجات باش نصيبوك. ها وعلاش جيتو تحوسوا عليا؟ يا اخي قلت لكم كي دحسوا فاتح انا كنت في السينما. درك روحي دخلي لدارك وحنا رانا عارفين واش رانا نديرو. اودي لا ما درتي والو c'est pas la peine تخافي. صحة. انت il faut تروح l'assurance نتاعها وتكونتروليها ومن بعد هنا وتسيبني في الدار. حاضر. وديال الغزالة وديال الغزالة أو تحبيني ولا لا لا. شنو هذا مبروك عليا؟ بوه نسيت بعدا يا اخي قلت لك. صايي فريتيها. فريتها، نصوت لك واحد الطفلة على حسب قلبك، باباها قابل، يماها قابله، وهي قابله، هذا وين جيت من عندهم. قلت لهم باللي هاود انا l'inspecteur تاع فهمتيهم؟ فهمتهم في كل شيء، وين قلت لهم تخدم في la police شحال فرحوا، خليني نولول خليني. ريتي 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 ريتي. او النهار الحد il faut نروحو نخطبوها، alors تروحي تقولي لباباها يوجد تكلش ويجيب الكاتب. او باش نعقدو تمينا وباش ما يدوروش في حالهم، فهمتي؟ مالا اليوم نروح نقول لهم يوجدوا رواحهم. بعدين انا نشري لك الكرعه نتاع الريحة. وعلاه ما تشريها ليش دروك؟ ترك. انا درك ما عنديش الوقت، علي روحي روحي عاون نتكل عليك. ها؟ ايا صحة ما عليك. والله غير رجعت. صحيح فريتها. فريتها inspecteur. ملكة عندها الحق، وصلت accident نهار الخميس في الليل. alors صافي هي خاطيها. لا ما رانيش موافقك. ملكة وصلت accident نهار الخميس في الليل، فتح كراسة الطوموبيل نهار الجمعة في الليل. هما بين الميم والنون. يكون فيكون. تحوس نسيتهم. سبحان الله. ميرسي. يكون معايا انا وسقي روحك. انا اليوم ما ناكلش راني في حصة كبيرة. والله راني شفتك فرحان. bien sûr راني فرحان. مالا فرحني معاك. il faut توجد روحك نهار الحد ونروحو نخطبو او انا نتزوج. مبروك عليك والله العظيم ما ناكلها. والله ولا سكري. هيا نوض نوض معايا اليوم انا نعطيك في ال restaurant. بالعقل بالعقل لو عندي الهضرة معاك. بابا اسمع inspecteur، انا عارف وين راك جاي. انا باش نشري لك الدراهم والله راك ما بقى لي في البنكه. non non ماشي عند الصوارت. علاش مال؟ il faut تروح تدبر راسك فين تروح تسكن. تسكن ما فهمتش. غادي واقيلا ما فهمتش. نعم. bon il faut تروح تدبر السكنان على روحك. غادي انا راح نتزوج il faut نسكن هنا. والله هذه حلوة. الدار داري. رسوا على اسمي. والكره انا اللي راني خلصوا inspecteur انا. هادي بالكل سهلة، il faut pas تصعب ليا. الرسوم بدلوا على اسمي وفرات. والله هادي كيما يقولوا حمار حماري وانا اللي نركب من اللورا. اسمع اسمع inspecteur، الا بك على الزواج كاع نتزوجوا. ومن درك نروح نخطب، من درك نروح نخطب وحوس على الكرا. il faut تصيب المراة اللي تاخذك انت. هادشي شغلي يا inspecteur، ماذا بيك يا اخي تحوس على الكرا. هو يسكن هنا وانا نروح نسكن في الحمام. والله هذه حلوة. هذا دوك نبدل المفتاح نتاع الباب وروح تدخل انت. السلام عليكم. السلام. سي بن عيسى. سي طاهر، واش راكم؟ واش راكم؟ واش راكم؟ ايوا قول لي سي طاهر، واش درتوا في القضية نتاع فتح؟ على هذيك اللي جينا نشوفوك. يا اخي مصيبة يا اخي، وراكم متحقين باللي دحسوا عمدا؟ والله العظيم غير هذه اللي انا اللي ما دخلتليش في دماغي. ايه faut تدخل في دماغك، bien sûr راهو تحسوا عمدا. تسامحونا نروحوا ن discuter شوية. معلوم معلوم، سامحونا يا جماعة. وانت هذيك الطفلة اللي كانت تمشي مع فاتحة وتعرفها انت؟ ايه هو في الحقيقة كان يمشي مع زوج. ملكه تعرفها مليح؟ ايه نعرفها، هذيك مراة مليحة، ولكن الاخرى يا خويا هي اللي تلفت له عقله، عاد ما يجيش les entraînements تقول انت سحراته يا لطيف. و les joueurs نتاعكم راهم متفاهمين بعضهم بعض. ايه راك عارف اللاعبين تاعنا عندهم عقل صغير وكلي غيرهم بعضهم بعض، وبعض من الساعات حتى les dirigeants ماشي متفاهمين بيناتهم. عندكم هنا واحد اللاعب واسمه عمر؟ ايه عمر معلوم يلعب معنا. كان متفاهم مع فتح شوية، يتسمى وقت اللي فاتح ما كانش يجي les entraînements كان عمر يلعب في موضعه، ووقت اللي فاتح جا عمر عاد ما يلعبش. ايوا اللي حقد عليه شوية. ليه قول لي تحبوا تكلموا معاه؟ على هذاك اللي ماذا بينا. ايوا عمر، يا عمر وين راه عمر؟ ايوا اروح اروح اروح. شوف اروح. شوف عندك l'inspecteur طاهر حاب يتكلم معاك شوية. ها اما لا انا نروح وما تشدوش بزاف. خاطر. اي صح. Bon عندك خبره وصاحبك قتلوه؟ ما على باليش باللي قتلوه، قالوا لي باللي دحساتو طوموبيل وهذا مكان. نهار اللي دحسو فتح، يعني يوم الجمعة 11 مارس، ماذا بك تقول لنا وين كنت في الليل؟ انا اللي كليتها 12 مانيش شافي عليها وانت تسقسيني على ذاك النهار، ما على باليش واش درت. Attention عاود انا ما تلعبش معايا الزنيكات، ها il faut تشفى. ها وقيلا رحت عشيت في ال restaurant. اي ومن بعد ال restaurant شكون درت؟ طلعت للدار نرقد. وان شاء الله تعشيت وحدك في ال restaurant. وتعشيت وحدي مع من بغيتوني نتعشى. Bon درك il faut تهضرنا شوية على ملكه، ودي اخي تعرفها مليح انت. واش تحب نقول لك؟ نهار كامل وهي لاصقه في فاتح، تضل معنا في الصطاد كي الراجل. والانسه نجاة تعرفها تاني؟ ماشي كيف كيف، نجاة طفله مليحة وبنت عائلة، وعلى هذا اللي فاتح خطا ملكه وحب يتزوج بها هي. وانت نجاة كيفاش عرفتها؟ فاتح هو اللي قدمها لي العام اللي فات في سهره. وشكون اللي نظم هذه السهرة؟ نجاة هي اللي نظمت هذه السهرة. ايه وقيل خلاص يا inspecteur. اما انا نجي من رهن. هيا خلص الكواتير. هذا اليوم il faut نتبعوه. ها عندك الحق يا inspecteur، انا تاني دخلني الشك من جهته. هيا. Bon درك انا انت وتروح تفرمي على عمر وتحتى نجي، فهمت؟ وانا نسيكيبي بالمجله، هيا طبق. حاضر. اسمع، انا ما عندك ما تقول لي، كي جا ال inspecteur تفاهم معاه. وانا ثاني راني نقول لك باللي خاطيني، انا وفتح ما كناش متفاهمين، بصح ماشي انا اللي قتلته. انا هذا الكلام ما تقولهوليش ليا، ها؟ كي تكون في دار الشرع قول لهم واش تحب. هاك ال inspecteur، اتفاهم معاه. Inspecteur بغيت نعرف. اسكت اسكت اسكت. هاني اقرا واش كتبت. هاني اقرا، هيا كفز اقرا. نجاة الحالة راها خطيرة بزاف، جاو الشرطة شافوني على الشيء اللي على بالك. كمل كمل يكون باتريتي، كمل. جاو شافوك وسقساوك عليا، قلت لهم باللي ما تعرفوش مليح. نحيتك والله غير جابها، يعطيك الصحة. خليها تعمل، حنا تروح راه يخص بينا، او تعرف واش راه يستنى فيك؟ ولا جات تعرفها مليح؟ الوقت اللي نجاة دارت l'anniversaire نتاعها انت كنت معاهم. كنت صار كنت. مالا داك العشاء نتاع ال restaurant ما كاش منه. خفت تتهموني على الباطل، كتبت عليكم واش تحب. بوت فتح كان معاكم؟ كان معنا. اي؟ ومن بعد زعف وراح. علاش زعف؟ ما ضربته؟ ما تضاربناش وما على باليش علاش راح، بالك ضارب مع ناس اخرين. والوقت اللي هو راح فاتح دي شو كان بعدينا. من بعد انا ديت الكروسه نتاع بابات نجاة ومشيت نجيبو. وشحال كانت الساعة؟ كانت 9 وانا خرجت واحد 10 دقائق من بعد. 10 دقائق من بعد باش خرجت؟ ما نجمت تخرج بالخف، ها؟ على خاطرش نجاة خرجت قبلي باش تروح تجيبوه، هو ما حبش يجي. هم بعدين خرجت انت وكرازيتو. اسمعوا بركات، راكم تتهموا فيا على الباطل، انا خاطيني خاطيني خاطيني. اسمع تعيط ولا تقعد؟ هذا 20 سنة تاع الحبسة وتوحد ما نحيها لك، هذا انا نقارنتيها لك هذه. تنجم تزيدها inspecteur وما تخافش. وقت اللي ديت الطوموبيل وراح تحوس على فتح، صبتو ولا ما صبتوش؟ لو كان صبتو لو كان ما رانيش هنا. واش نعملوا يا inspecteur؟ طلقوه. تمام قلنا نطلقوه، هذا هو الصح، يفوت فهمي عليه. الوقت اللي نصيبو نجاة ومن بعدين ونشوفوه. راني عارف نجاة تقول لكم باللي انا خاطيني. ما زلت حتى فمك، ما زلت. Inspecteur inspecteur. هاي نوح في فمك، هاي نوح خاف امشي. اللي خدموا ال volontariat. روح منا نصيبهم على يدك اليمنى. ميرسي. شوف يا inspecteur، حنا تاني في la police يلزمنا نخدموا ال volontariat. Bien sûr il faut نخدموا، وانا ندير الشيف نتاعكم. في ال volontariat ما كان حتى شاف. راك تشوف كاع راهم يخدموا كيف كيف. inspecteur الطاهر، الانسة نجاة. نعم انا. حنا رانا قبضنا هذاك اللي سرق لك المجلة واللي عطاها لك عمر. شكون هذا عمر؟ راكو غلطين. اسمعي يا نجاة، عمر قتل فتح، وما تنساش باللي فتح كان خطيبك وانت تجي من جهة عمر. عمر ما قتلش فتح. اجي لا عندك حل بيانات عمر ما قتلش فتح يفوت كلنا. حنا رانا نخدموا في l'enquête نتاعنا، سمعتي؟ عمر انسان طيب، كان ماذا به يساعد العلاقات اللي ما بينه وبين فتح. راك تشوف يا inspecteur، هو اللي قال لنا ما يعرفهاش. الوقت اللي درتي l'anniversaire نتاعك وكيلا دوزتي مع فتح. ها؟ هذاك ما يسماش دواش، ما تفاهمناش على حاجة وخلاص. يا ترى دوزتو على جال عمر ولا على جال مليكة؟ ما دوزنا لا على مليكة ولا على عمر، داروا له تليفون. بدي شكون عمل له التليفون؟ مانيش عارفه. ومن بعد وصل حط التليفون وخرج. راك تشوف يا inspecteur، درك وين بدينا نشوفوا الضوء. اوت مليكة تعرفيها انت؟ هذيك ما عطيها حتى قيمة وماذا بيا ما نتكلمش معاها. وكيلا ود انت تغيري منها. هذيك ماهيش في المستوى تاعي وهذا ما كان. فتح كان يهضر لك عليها؟ عمرنا ولا تكلمنا عليها. وهذا اللي عمل تليفون لفتح وتعرفيه انت؟ على بالها يا inspecteur، غير ما حبست قلنا. يا اخي قبل قلت لكم مانيش عارفه. Bon بعدين نتفاهموا في دار الشرع على هذه. هيا تقعد نروح ولي. حصلنا يا inspecteur، حصلنا. هذه من بعدين وتنجمع عليها هذه. ودرك واش نديرو يا inspecteur؟ دركينا وراس الخيط نتاعنا عمر، alors نتسلكوه ونتبعوه، هو يورينا كلش. بارك الله فيك يا inspecteur. بديت تستعرف بيا انت؟ معلوم. الو ملكة؟ شكون؟ فوتي لي ملكة من فضلك. استنى ملكة تليفون. الو شكون؟ واش تحب؟ يلزمني نشوفك العشية، عندي هضره معاك. لا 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 ما نجمش نقولها لك في التليفون. ايه عشية نتعشوا جميع ونفهمك مليح. نتلاقوا على 9 في ال restaurant La Bodega. يا صح. على ربي والوالدين، على ربي والوالدين، على ربي والوالدين، على ربي والوالدين، على ربي والوالدين. تلم تليفونها وعلى ربي والوالدين. تليفونها الملكة على ربي والوالدين. تليفونها الملكة على ربي والوالدين. قال لها نتلاقاو على 9 في ال restaurant على ربي والوالدين. ايوا برا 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 راني نقول. هيا برا برا برا. عندك ما تتبعش. هيا برا علينا. قلت لك ما تتبعش. ما تحشموش. خليتوا الارض والفلاحه وجيتوا المدينة تطلبوا. واش عند بالكم؟ المدينة فيها اللويزه. شوف قد البغل ما كاين. هيا برا، هيا خرجوا، روحوا بخدموا على رواحكم. ما تتبعش. هيا برا، رانا نقولوا برا. شوفوا طلال بيا عندهم palace، وانا فيها 5 سنين نخدم 10 سوايع في النهار وما لحقتش باش نشري bicyclette. Chef présenter زعما ما كانش pas la peine شكون اللي présenter، انا عرفت شكون ندير انا. Présenter. هيا طبق، هيا طبق خدمتك انت وسي طبق. Allez commencez commencez. المشوي يكون تاكلوه الوقت اللي هو تكون سخون، كيما تكومونسيو منا. اروح انت وعندي حل هضره معاك. اروح. واش باين؟ فين الطابله اللي حطيت فيها الميكرو؟ هذه اللي هنا، هيا شوف. كل شيء راه واجد. يقول الطابله كبير قلت تحط لهم الميكروات. وعلاش؟ واحد يكفي. قالت لو كان يروحوا يقعدوا في طابله وقت اخرى باش يروحوا فيها. ما تخافش، غير يجيو ونقعدوهم هنا. Bon الوقت اللي يجوا il faut تجي تفرتيني في الكوزينة. ما عليك. هم يعيطوا لل garçon. Allez. راح الكوزينة تاعك، هذه خدمتي انا. ما عليه. واش نجيب لكم؟ نجيب لنا ال dessert حمو عليك. ومع هذا؟ ثلاث قهاوي. اسمحوا لي اسمحوا لي. راك وحدك؟ لا لا مانيش وحدي. شوف لي طابله تاع زوج. تبعني. عندك الزهر، هذه هي الطبلة المخيرة تاع المطعم. تفضل. تشرب حاجة؟ لا لا من بعد. حط البيضة لك. الملح. هات فلفل الكحل. فلفل الكحل ما كاش. فلفل الكحل ما كاش. ليش كنت تحب؟ ليش كنت تحب؟ روح تخدم على روحك. نسيت. الله رجع. عمر رجع؟ ايه. وعسل ثلاثة، ورد بالك تنحرق. هيا خاف خاف. ستاك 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 يعيط للسباك سباك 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 يفو يريبانزيل ستاك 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 يفو يريبانزيل الراك تاك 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 سباك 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 ستاك تاك يفو يتريبانزيل سباك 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 يفو تريبانزيل ستاك ستاك. سباك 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 يفو تريبانزيل ستاك ستاك. حط حط واش كاين؟ امشي نهضر معاك. خليني نحيد بلاصة ونسربي الناس. نسربي والو، امشي نهضر معاك. واش كاين؟ وشنو هاد الخلطة اللي درت لي حمالتك؟ واش ما خلطه؟ كلشي راه يمشي على حاله. وعمر وملكه فين راهم قاعدين؟ هم قاعدين ليه؟ وتمينا كاين ميكرو. ما كاش، بصح هذاك اللي راه هنا نحطوه لهم قدامه، وهذا ما كان خلعتني عن بالي النار شعل في الكوزينة. النار كنت شعل فيك انت. Monsieur, madame, il faut changer les fleurs. Pourquoi? Elles sont toutes fraîches, elles sont belles. Madame, camarade apprenti, pour les causes de la classe. Trop big, alors il faut changer. Il y a un micro, disons, il y a un micro. Inspecteur Zahar, police, l'enquête. Mais moi, je n'ai rien à faire avec la police. Moi, je suis venu dîner. Mais, madame, tu comprends, madame. Il n'y a pas de micro. Madame, il y a un micro. Camarade apprenti, trop big, les fleurs, il faut changer. Mais non, mais je voulais. Les polices, madame, c'est pas Coutini. C'est pas de la police. C'est pas Coutini, inspecteur Zahar, moi. Oh, mais non. Je veux des fleurs et laissez-moi tranquille. Mais toi aussi, tranquillement, c'est tranquille, mais cherchez les fleurs, madame. Non. Laissez-moi ces fleurs. Mais madame, c'est bouché, madame, c'est bouché. Mais c'est vous qui êtes bouché, tu es malade, mais celui-là. حاضر. ومع هذا سادة واش شربوا؟ سعيدة. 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 سمعي، نجاة وانا راهم كل يوم la police يبعثوا فينا. نجاة بغات تعرف اذا كان عندك موعد مع فتح نهار l'anniversaire نتاعها. وعلاه راك l'avocat نتاعها انت؟ وقيلا راه تقود فيك من الودنينه. انت راكي تهضري هكذا على خاطرش la police ما كسرتلكش راسك كيما حنا. ça y est كملت؟ مازال ما كملتش. اسمع، ما يشقاش تزكي زاد بزيادة، لو كان la police تشك فيكم انا ما عندي ما دخلني. انت على بالي تكرهي نجاة على شان فاتحها. واش راك تحكي؟ فاتحك وما داش مع تاع الدراهم، والله ما تسحلها. اسمعي، فاتح الوقت اللي خرج من عند نجاة قال باللي كان عنده موعد معاك وهذا ما كان. فاتح قال لك باللي كان عنده معايا موعد. صرش راهم يدوسوا يفوت تعسوا واش راهم يقولوا. خاطيك، allez ارخف ودنيك. اما لا شكون لا ماشي هو شكون؟ من فضلك les toilettes. تروحي على اليمين. راهي تظهر مقلقة. هادشي ما يهمكش. اما لا كنتي رايحة للسينما. السينما؟ وعلاش راك تقصي؟ لا لا. والتيكات اللي كانوا عندك تاعش؟ استني نشوف. ما عندك ما تشوف، راه لهنا. يعطيك الصحة. صار هكا؟ شوف ما تدخلش روحك في الشيء اللي خاطيك. اما لا فاتح كان عندها الحق. إلا راك دان باللي كنت رايحة معاه للسينما راك غالط، غير ما يشقاش تولي جدارتك. اما انا معاك كنتي ماشية. واش دخلك؟ صحة. التيكيات هادو انا نمدهم la police ومن بعد هما يدبروا راسهم. نحي يدك. صحة، اش فعلت؟ علاش هردة؟ انت حطيت الميكروات اللي وزدت دخلت هردتها انت يا بالكل كاع. انا كوزينه ولا فهم ما عرفت روحي واش نخدم هنايا. ما خديت la commande. لا زيد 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 شوف زيد زيد شوف. انا والكروسه هذه وما نزيدش نسوقها بالكل، نروحوا نركزوا خليها تخلع. ياه ومن بعد طيح عليا انايا. قل لي عمر هنا؟ عمر ماهوش هنا. اسمع، واش حبت هذه؟ جات تسقسي على عمر. تسقسي على عمر. Bon الوقت اللي خرج عمر من العمارة ركب في السيارة نتاعو وراح. ما جبناش نتبعوه على خاطر السيارة نتاعنا ما حبش تنوض. مالا l'inspecteur زعف وقال لي خليها تخلى، ايا نروحو نرقدو. faut pas تحط اسميها في ال rapport. وعلاش؟ il faut تقول الوقت اللي عمر ركب في السيارة نتاعو راح، انا وياك جرينا موراه. يا اخي رحنا نرقدو. mais راني عارف رحنا نرقدو، mais faut pas تحطها في ال rapport. سحبتها ردنا. يا سيدي كيما حبيت. الو انا ايه او هنا inspecteur. الو حبس علينا الماشينه نتاعك انت. زنا هو ايه دي شكون انت؟ سي بن عيسى، صباح الخير. تليفونيت لك باش نقول لك على مليكة جات مع واحد لل cercle، ايه باش يعوسوا على عمر. لا لا لا، هذاك اللي معاها ما نعرفوش. صحة صحة، اذا كاش حاجة راني نعلمك. تبارك الله فيك سي بن عيسى. هيا تبكرنا على خير. ايوا كاش خبر؟ سي بن عيسى كان اليوم ملكه جات مع واحد يحوسوا على عمر وكيله وراح تتخلص. وشكون هذا الواحد ثاني؟ مالا الدعوة ما فراتش. هيا تقعد نروحوا نشوفوا عمر عليه. استنى كمل ال rapport باش يبدلونا السيارة. ما استنى والو، او هنا كل واحد يدير واش يحب، او انا وسي ندير واش نحب، فهمت؟ استنى نروحوا الكراج يعطيونا سيارة. شحال مقلق تخش الناس على فيه. استنى استنى نروح نجيب كروسه في الدار. جيب تراكتور الى حبيت. خلينا. وهذا واش جاي يدير هنا؟ او تسكسيني ليا فين راني عارف انا. il faut ندخلو نشوفو. مالا ندخلو منين يدخلو les artistes، هكذا باش ما يشوفناش. يلا. هذاك المور. يوم الجمعة لقيت شايفة تبكي عند قبور. بوليس انتو واحد ما يبوش اياك كنت قاعدوا في بلايصكم. فرميو الباب، اقعدوا ما تخافوش. انت اللي عورك تعرفوا انت؟ لا ما نعرفوش. حنا على كل حال عارفين منين جات الضربة. قال امشي. ما عندي وين نمشي، راني مليح هنا. درك تجي معنا نتفاهموا. اليوم وقيلة راك تحت في الشبكة. قال امشي. هيا امشي. هيا. لا ما على باليش. هيا لهنا. شنو هذا؟ ايه سي خونا رايح سينما. هذيك هي تخدم. شوف يا سي تام. اقعد. شكون التكتيكيات هذو؟ ماشي انت ولا؟ ها؟ مازال تندم؟ ما تعرفش؟ قلت لكم ماشي انت وعي، لقيتهم عند ملكه. شوف ماشي هكذا خير. ملكه في وقت شفتها؟ البارح في الليل. واش راح دير عند ملكه؟ رحت نسقسيها اذا كان عندها موعد مع فتح نهار l'anniversaire نتاعها. وانت دي شكون دخلك في هذه؟ ها؟ نشات هي اللي قالت لي روح سقسيها. واش قالت لك ملكه؟ على حسب التيكيه تاع السينما كان عندها موعد مع فتح. والوقت اللي وديت التيكيه تا ملكه شافتك؟ ايه شافتني. دي شكون قالت لك؟ داهم لها درع. هكذا يطلب منها الدراهم باش ما يقول لها ما نقولش la police، فهمت؟ صافي راك دير chantage انت. ما عليهم chantage لوكا ماشي شوية. با صح ما يروحوا نجيبوا ملكه. وهذا هذا نفرموا عليه هنا. هاي نوض. وعلاش؟ هيا قلت لك وعلاش انت؟ هيا امشي. هيا ادخل. هيا. L'anniversaire نتاعنا جات. انا وفتح كنا رايحين للسينما. صافي خلي l'anniversaire نتاع ال fiancée نتاعو ويروح معاك انت للسينما. فتح كان قال لي بلي ما يروحش لخاطر كان معول يخطي نجات. قالك ما يروحش ولكن نهار l'anniversaire كان تم. هذا هو الشيء اللي ما فهمتوش. ومن بعد زينة شفتيه ولا ما شفتيهش؟ كي تليفونيت عن نجاة صبتو تم. ما عرفت بلي كان يتمسخر بيا كرهتو. ومن بعد؟ من بعد مشيت نستنى فيه وخرج. اسمعوا انا خاطري ما دخلوش في الوسط. هيا بلع روح بلاصتك. كملي الهضرة نتاعك. الوقت اللي خرج فاتح دي شكون درتي انتي؟ الوقت اللي خرج فتح. ونص نسيبك. العادة يا inspecteur. وزيد سيبتك كذلك. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا خويا معرفة خير، وهذا سيد القاضي معرفة خير، وهذا جاي معرفة خير. متشرفين. انا l'inspecteur تاعو انا l'apprenti تاعي. متشرفين بكم يا سادة. واش راكم يا شيخ؟ لا بس الحمد لله يا بابا. Bon الشيخ دركي là il faut pas نديسكيتو بزاف، il faut نعقدو او حنا نروحو. ها العقلية ونتفاهموا على الشروط ونعقد. الشروط نتاعك انا نقبلهم. عقد الناس القاضي. شكون وكيل الزوج؟ انا وكيل عليها. لا لا، واش راك انت وكيل انت؟ انا اللي نتزوج. ايه انت اللي تتزوج، ولكن في الشريعة لازم وكيل، وانا هو الوكيل نتاعو يا سيدي القاضي. Il faut انت ثاني ايه. شكون وكيل الزوجة؟ انا. راك متقابلين؟ انا متراضيين ومتقابلين. ça y est وفرينا كلشي، faut تاعك برك. كيسمك الله؟ L'inspecteur طاهر. طاهر. معلوم. او تاع l'apprenti نتاعي. تدخل روحك هكا وتقول انا الوكيل. لا ترى انا نخطبو ونتزوجو وتدخل روحك انت. تزوج انت وانا الوكيل نتاعك، هذا ما كانت. مبروك عليكم، سامحوني نروح. بالسلامة يا بابا، وسامحنا. انا واسمك الشيخ. السكنان عندك يا ستار. تما وين صبتنا حاصلين؟ انت اللي راك حاصل. انا عندي ثلاث بياسات وكوزينه. وين عندك ثلاث بياسات وكوزينه؟ وين؟ فين رانا ساكنين انت؟ واو البرطمان تاعك. راك ناسي باللي ال reçu على اسمي. انت وكيلا وما زلت راكد. انا رحت للولاية وبدلت ال reçu، تركينا ال appartement راهي على اسمي. وين لعبت لي لعبه ومن بعد فهموا عليها. تخاطيك السكنة كاين. Bon تركينا انا حبيت نشوف الطفلة. ليما اروح يشوف رجلك. هادي يا بنتك؟ لا لا ماهيش بنتي، هذه اختي. صافي والفونسي جاو خزت بيا انا. وراك رايح؟ نروح نجيب الكادي باش نتسلك.